مهندس ايمن الشريعي، اهلا بيك. ازيك يا حبيبي، اخبارك ايه؟ اخبارك عامل ايه؟ والله الحمد لله في ازدحام من النعم. ثلاثي انبي وقع للاهلي ولا لا؟ كلمه ومن اول السطر. لا مش محتاجه كلمه، نقطه ومن اول نقطه. السطر. لا طبعا. لا طبعا. لا طبعا. ايوه يعني ايه وقع للاهلي؟ انا يا جماعه يا مهيب والنبي عشان خاطر يا جماعه، يعني خلي بس عشان برضو يعني المشاهد لازم نديله قدره، لان حاجه مهمه جدا الناس تستوعب الموضوع. يعني ايه لعيب يوقع لنادي وهو اصلا متقيد في نادي عقد ممتد فيه 4 ايوه سنين؟ بالاتفاق مع سيادتك، يعني مش من وراك. لا طبعا، لا طبعا. امال انا بكلمك ولا ليه؟ بالاتفاق ولا بالاتفاق معايا. وطبعا اداره الاهلي اداره محترمه محترفه، مش هينفع تمضي من ورايا. يعني كمان يا جماعه بتحطوا اسماء كبيره قوي. يعني اداره الاهلي دي حاجه منظومه محترمه. ايوه. سمعنا ان كان في جلسه امبارح وكان قاعد اقطاي وكان قاعد ايبك وكان قاعد واخطاي وايبك مع بعض. يبقى شجره الضر كانت ناقصه بقى، يبقى اخطار وايبك وشجره الضر. اصل مهم جدا. لا اصل خلي بالك، اصل ايبك ده مساك جامد. لا والله. شجره الضر تبقى في الوسط. ايبك اخطاي ايبك عبد العزيز. ايبك عبد العزيز. طيب قول لنا بقى ايه اللي بيحصل بقى يا باشمهندس؟ انا باخد الكلام منك زي ايبك اللي بيحصل. والله العظيم يا مهيب ما في حاجه. نادي امبي يمتلك لعيبه مميزه. بنرحب بالاستثمار مع اي نادي في مصر وفقا لرؤيتنا الاستراتيجيه اللي اي نادي المفروض هيجي هينضم ليها. واحنا لينا معيار معين في الشغل هنمشي بيه في استثماراتنا. اذا تلاقت الرغبات دي الدنيا بتمشي، لم تتلاقى الدنيا بتوقف. موضوع بسيط جدا. بس خلي بالك برضو اللي انا اعرفه واعلمه ان الاهلي عايز لعيبه من عندك عشان نبقى واقعيين. على فكره دي حاجه تشرفنا جدا. الاهلي نادي كبير وزي ما قلت لك باترينا كبيره جدا. يهمني جدا ان احنا نعمل معاها بيزنس موديل يتوافق مع استثماراتي. مهم جدا. طب مين الاقرب من اللعيبه اللي احنا بنقول عليهم اقطاي وعلي محمود وحامد عبد الله؟ على فكره الثلاث لعيبه يا جماعه، يمكن انتوا اللي ما يعرفهمش. لا، 3 لعيبه كبار جدا وبروميسنج ومتوقع لهم مستقبل قوي جدا. 3 لعيبه دول يعني مش من السهل ان الراجل اللي معانا المحنك المهندس ايمن الشريعي ان هو يفرط في واحد فيهم من ال3 بسهوله او بمبالغ قليله، لان ال3 لو جاله فلوس هيفرط. لا، ما لو جاله فلوس اللي هو عايزها، مش اي فلوس. ولا ايه يا باشمهندس؟ لا احنا ما بندورش على فلوس يا مهيب. احنا بندور على استثمارات. الفلوس ده بيبقى ديل بتاخد حاجتك وبتمشي. الاستثمارات دي اللي اسمها عوائد الاموال المستقبليه. انا معلش بتكلم كلام كبير انا عارف، بس هي اسمها كده. لا هي الفلوس عوائد. لا هو يقصد ايه؟ انا فاهمه. هو يقصد البنود اللي بيعملها اللي موجوده في العقد اللي هي ايه يعني. دي اسمها عوائد استثمار مستقبليه. ايوه بالظبط. طيب مين اقرب واحد من ال3 للانضمام للنادي الاهلي؟ انا اعرف منين يا مهيب؟ ايوه، حد كلمك عليه؟ حد كلمك خالص؟ والله ما حد كلمني. بتحلف بالله؟ والله ما حد كلمني. ولا قعدوا مع احمد يحيى؟ لا قعدوا مع احمد يحيى؟ انت بتسالني انا قعدوا مع وكيل اللاعب ولا لا؟ هو ده سؤال اصلا اعرف عادي. هو انت في حاجه تخفى عليك؟ هو في ايه؟ لا والله ما اعرفش طبعا. يعني اصل انت برضه بتدخلني مع واحد. يعني انا اعرف انت اتعشيت مع مين امبارح؟ اعرف. انا اعرف. لا والله تعرف. اعرف ليه؟ تعرف انا اعرف كده. انا بيني وبينك انا اعرف. انت كنت في حفله امبارح وبتتعشى، انا عارف. لا كنت في حفله بس ما كنتش بتعشى. طيب ما ايا كان. لا عارف احنا بنتكلم انا وانت على احمد يحيى، يعني هو راجل يعني صديق ليك وصديق ليا. انت فاهمني اقصد ايه؟ لا احمد يحيى وكيل اللعيبه دي. وهو من اميز الوكلاء في مصر طبعا. ربطني بعلاقه خاصه جدا. انما ما اقدرش اعرف اذا كان قاعد مع مين ولا ما قعدش. ده شغل وانا مالي بيه. ماشي ما تعرضش عليك. المهم ان انت ما تعرضش عليك.
لا طبعا، ان لو حصل اي حاجه من الكلام ده احمد يحيى بقدر من الاحترام والانضباط انه مش هياخد لعيب عندي ممتد عقده عشان يروح يمضيه في نادي. مفيش لا الكلام ده طبعا طبعا، يا مهيب. لا طبعا، لا انا معاك، مستحيل. لا انا معاك طبعا، لا طبعا. خلي بالك مستحيل، مش عشان حاجه. لا احترافيته هتسمح له بكده ولا انضباطه هيسمح له بكده. طيب انت بتفكر في محمد شريف من النادي الاهلي؟ مستحيل. مستحيل. ليه؟ محمد شريف لعيب كبير وشرفنا انه يبقى في امبي، انما الاستراتيجيه بتاعت امبي واضحه من اول يوم. احنا فلوس. انا عندي استراكشر لاوضه اللبس لفئات معينه احنا بنشتغل عليها. لعيبه النادي الاهلي شرف كبير جدا ولاعيبه مميزه جدا، انما انا ما اقدرش اوضه اللبس تتحملهم. ايوه. فانا انا لا بعرف اخد، لا بعمل صفقات تبادليه ولا اعرف اخد من اي نادي شباب صغير. أيوة. لان انا صاحب الفكره. ايوه صح. انا اللي عندي الفكره دي. صح. فازاي اروح اخد، يعني انا اروح اخد لاعب 2005 من اي نادي في مصر وانا عندي الموهبه بتاعت حامد عبد الله ولا علي محمود ولا علي ايهاب اللي هي فكره استراتيجيه امبي اصلا. ده مش منطقي. احنا اللي مؤسسين الشغلانه كده. دي هويه امبي. ايوه. اللي احنا بنشتغل عليها بقالنا 3-4 سنين. فلا هينفع اخد شباب صغير من اي نادي ولا هينفع اخد ناس كبيره. ايوه. لان اوضه اللبس لا تتحمل ده. تمام. هل ممكن هو احمد فتحي مكمل ولا؟ احمد فتحي مكمل. انا سامع ان وائل جمعه عايزه معاه. لا والله برضو دي معلومه جديده. ما اعرفش يعني. يعني لغايه دلوقتي احمد فتحي في امبي. ما قعدتش مع احمد، يعني احمد صديق عزيز ويعني نجم كبير ادى قوه للاسم واحنا دايما بنتشرف ان هو معانا خلقا واحترافيا. تمام، لكن لم يتحدث معاك في اي شيء بخصوص؟ لا، ولو في حاجه احمد فتحي، يعني احمد فتحي صديق، يعني اكيد الفكره عندنا في امبي الدنيا مفتوحه، هيقعد يتكلم معايا وهيقول لي في كذا وفي كذا. الموضوع بسيط يعني. بتنفي شكلا وموضوعا الى الان ليس هناك اي مفاوضات من لاعبي انبي ومن حضرتك مع النادي الاهلي؟ لا مش بنفي، بقول لك الموضوع اصلا مش موجود. مش موجود. مش موجود. طبعا. لكن لو موجود يا اهلا وسهلا. لو حاجه هتوافق استثماراتنا نقول لا ليه، اذا كنا احنا شغلتنا كده. بقول لحضرتك ايه؟ الثلاث لعيبه دول من ابو كام؟ لا تاني برضو، ما انت برضو ما انا عارف استثمار من ابو كام؟ من ابو كام؟ هو انت النهارده يا مهيب لما يبقى عندك اصل معين انت تمتلكه. ممكن تقول لي لما اجي اسالك اقول لك الاصل اللي انت بتمتلكه ده كمان 3-4 سنين قيمته كام؟ هتعرف تقول لي؟ لا انا بقول لك هو ده اصل ده عرض وبيع. انت دلوقتي لا احنا ما عندناش عرض وبيع. احنا عندنا استثمار. اللي بيجي بيستثمر معانا في اللعيب. طيب بدايه الاستثمار من كام؟ لا مش عارف والله، ما حددناش الافكار دي لان لسه ما اشتغلناش في الشغلانه اصلا عشان نحددها. احنا لسه الموسم بتاعنا ما خلصش. مصري ولا اخضر؟ عندنا ما ينفعش تشتغل الا بالمصري. يا ده القانون بيجبرك بده. انت عايزني ابيع لاعب مصري جوه مصر بالدولار؟ يا مهم الكلام ده. ستارت 50؟ مين قال ستارت 50؟ بسألك اهو، بكل الكلام اللي بيتقال انا بقوله لك بنقله لك. لا يا باشا، مين اللي حدد الستارت ده؟ حامد عبد الله ومعانا في كاس العالم. في وكلاء كتير موجودين. كابتن حماده انور بيقول لك حامد عبد الله ولما كان موجود في كاس العالم. ازيك يا باشمهندس؟ ازيك ازيك يا كابتن، اخبارك ايه؟ اخبارك ايه؟ تمام تمام الحمد لله. حامد عبد الله هو معانا في كاس العالم يا باشمهندس. لا كان في وكلاء كتير كانوا موجودين في كاس العالم وكانوا معجبين جدا بحامد، ويمكن في وكلاء كتير خدوا ارقام حامد عبد الله وهو ظهر بشكل كويس في كاس العالم. وكمان وكلاء كتير بره مصر قصدك؟ بره مصر. بره مصر. دي معلومه صحيحه يا فندم. ايوه. وفي نادي يعني اسم كبير بره مصر مهتم بحامد. تمام كلامك مظبوط. المعلومه الصح بنقول عليها صح. تمام. دي حقيقة. تمام. بشكرك يا باشمهندس وبالتوفيق. ولاعيبي انبي لعيبه كبار ودايما
بتطلع لنا لعيبه بشكل رائع جدا جدا، ودي سياسه نادي انبي. والدليل على كده وجوده مع السبعه الكبار في الدوري، وبيلعب نهائي كاس الرابطه. فيعني نجاح كبير جدا بشكرك عليه، وبالتوفيق ان شاء الله الاستاذ ايمن الشريعي رئيس نادي انبي. طيب